بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العظيم. جزاك الله. ما شاء الله. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله.